مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أيتها الأرض العربية المقدسة المطهرة، إنني أخاطبك اليوم. ألست أنت التي جعلها الله تعالى مهبط الوحي ومركزا للرسالة السماوية ومثوى للنبي الخاتم محمد بن عبد الله الأمين صلى الله عليه وسلم؟ يا أيتها الأرض العربية، ألست أنت التي حملت في طيها حبيبنا وحبيب العالم، رسولنا ورسول العالم محمد بن عبد الله الأمين صلى الله عليه وسلم، وأضرحة سيدنا أبي بكر وسيدنا عمر وسيدنا عثمان وسيدنا علي رضي الله تعالى عنهم وغيرهم من الصحابة، ومآثرهم الخالدة ورسالاتهم القيمة. يا أيتها الأرض العربية، ألست أنت التي طهرها الله برسوله كل خبيث من الخبث وخبيثة من الخبائث؟ يا أيتها الأرض العربية، لماذا أنت ساكتة وباكية؟ ما هذه الدموع التي تفيض عيناك بها؟ وما هذا الأنين الذي أشعر به في صدرك؟ لعلك تبكين بالحاكم الظالم الذي يحب القتل والظلم والاستهان، والذي فتح الأبواب للراقصات والراقصين وأصحاب الدعارة والمجون، والذي فرض الحجر على جماعة الدعوة والتبليغ. يا أيتها الكعبة المشرفة، نحن معشر المسلمين في الهند نحبك حبا شديدا، نحبك والله والله والله، نحبك حبا شديدا يخالط لحومنا ودماءنا. نسأل الله تعالى صباحا ومساء أن يطهرك من الفساق والشياطين من الإنس والجن، من الإنس الذين شبهوا صورتك وبوأوا الطغاة والظالمين من اليهود والنصارى في بلدك. يا مكة المكرمة، الله يرسل عن قريب، والله نحن نسأل الله سبحانه وتعالى، الله يرسل عن قريب من ينزعك من أيدي الحكام أو من أيدي الحكام الفساق في صورة خالد بن الوليد وعمرو بن العاص وأبي عبيدة الجراح وصلاح الدين الأيوبي، إن شاء الله ثم إن شاء الله ثم إن شاء الله. جزاكم الله أحسن الجزاء.